اهلا بيكم دايما في هيومانيستا تي في. لو انت موجود في مكان وسمعت صوت صفارة انذار، على طول بتعرف ان في حاجة خطيرة هتحصل، وصفارة الانذار دي بتحاول تنبهك قبل ما الخطورة تزيد. عشان كده بتبتدي تتلفت حواليك وتشوف يا ترى الخطر ده او المشكلة دي جاية منين، وبتحاول ان انت تعالجها وتتعامل معاها. لكن عمرك ابدا ما بتفكر ان انت تسكت صفارة الانذار. احنا كمان جسمنا بيتعامل معانا بنفس منطق صفارة الانذار، بيدينا مؤشرات ان في مشاكل كتير هتحصل في الجسم، وبالتالي لازم ننتبه ليها ونحاول ان احنا نعالجها. من ضمن صفارات الانذار دي بتكون الكحة، اللي الكل بيتعامل معها على انها مرض مش عرض. يعني اي حد بيكح على طول بياخد دواء كحة علشان يسكت الكحة دي، لكن ما بيفكرش ابدا يا ترى الكحة دي جاية ليه ويحاول يعالجها ازاي. ايه هي المشاكل او الخلل اللي ممكن يحصل في جسمنا وساعتها الكحة بتكون صفارة انذار لينا؟ السؤال ده هيجاوبه لنا استاذ دكتور ياسر مصطفى، استاذ ورئيس قسم امراض الصدر والحساسيه في كليه الطب في جامعه عين شمس. الكحه مش مرض، هي كحه عرض. والكحه دي بنسميها اسلوب انعكاسي، يعني اسلوب رد فعلي الجسم او ربنا سبحانه وتعالى خلقه لنا علشان يدافع بيه عن الجهاز التنفسي. بمعنى حضرتك الكحه اعنف صوره من صور الكحه اللي بنسميها الشرقه. لو واحد هو بيشرب او بياكل جزء من الشرب ده نزل جوه القصبه الهوائيه او نزل فقد مسيرته ناحيه المريء ودخل على الجهاز التنفسي، هواء يكح كحه عنيفه عشان يطرده بره الجهاز التنفسي، والا لو نزل ممكن يسبب له مشكله جامده جدا. لو واحد شم حاجه جامده جدا وممكن تاذي الجهاز التنفسي، بيحصل رد فعل انه يكح عشان يطردها من الجهاز التنفسي بتاعه علشان يتخلص منها، وبالتالي يحمي الجهاز التنفسي. لو في شوائب كتير في الجو ونزلت جوه الرئه بيكح الانسان عشان يطردها ويتخلص منها. فهي الكحه دي انعكاس او رده فعليه مفيده ربنا خلقها لنا. ساعات تتطور وتبقى مرض لما بيحصل مشكله جوه الجهاز التنفسي. يعني واحد مدخن ابتدى يعمل استثاره مزمنه لشعبه الهوائيه، ابتدت السجاده اللي انا بقول عليها دي المخاطيه تبقى لزجه جدا وتبقى لازقه جوه الشعب، هو عايز يطردها كل شويه فهيكح كحه مزمنه ويبقى عنده حاجه اسمها التهاب شعبي مزمن. واحد عنده مرض زي تمدد الشعب يكح عشان يتخلص من البلغم. واحد عنده ضيق في الشعب زي مريض الربو، اول درجه من درجات الريق دي قبل ما يبقى في حتى نهجان بتبقى كحه جافه. مش كده وبس، ده احنا عندنا مستقبلات للكحه موجوده خارج الجهاز التنفسي. يعني عندنا مستقبلات للكحه موجوده في نهايه المريء. نجد ان 30% من المرضى اللي عندهم ارتجاع في المريء وحموضه بيجي لهم بكحه. نجد ان الناس اللي عندها التهابات في الحنجره بيجي لهم بكحه. نجد الناس اللي عندها التهابات مزمنه في الجيوب الانفيه بيحصل المخاط بيرتجع وراء الانف وبينزل يستثير البلعوم ويعمل لهم كحه. فاذا الكحه الحقيقه هي عرض مهم جدا، انا شخصيا بهتم بيه لانه بيوصلني لو بعض الاسئله اقدر اعرف مصدرها جاي منين، وبالتالي احدد مكانها وعلاجها. طبعا كل الناس بيتعاملوا مع الكحه دي على انها حاجه لازم نسكتها، بالظبط نفس المنطق بتاع اللي بيظبط المنبه على الساعه 7 الصبح ويصحى يطفيه ويكمل نوم تاني. عشان كده لازم نخلي بالنا كلنا كويس جدا ان الكحه ما ينفعش نتعامل معاها بان احنا نروح للعطار ونقول له يدينا ورق جوافه مغليه فنشربها فالكحه تروح، او ان احنا نروح للصيدليه ونقول له عايزين ازازه دواء كحه. كل الحاجات دي ممنوعه، الكحه بس موجوده علشان تنذرك ان في مشكله في جسمك لازم تنتبه ليها. عايزه بس اضيف حاجه صغيره لكل اللي بيتعاطوا ادويه الكحه. اغلب ادويه الكحه اذا ما كانش كلها بتحتوي على مواد مخدره. يعني لو حضرتك بتشتغل في اي مكان وطلب منك عينه علشان يحللوها في المخدرات ويشوفوا ايجابيه ولا سلبيه، لو انت بتتناول ادويه الكحه ساعتها هتطلع النتيجه بتاعتك ايجابيه. وفي الوقت ده مش هتقدر تقول لهم اصل انا باخد دواء كحه، لان هم هيقولوا لك طيب فين الروشته بتاعه الدكتور اللي كاتب لك فيها ان انت لازم تاخد دواء كحه؟ ساعتها هتقول لهم والله انا ما عنديش اي دكتور بيكتب لي روشته، ده انا بروح لصيدلي ابن حلال كده جنبنا وبقول له انا بكح فبيديني ازازه دواء الكحه دي وباخدها والحمد لله ببقى تمام. للاسف الكلام ده لن يؤخذ به. يعني في الحاله اللي زي دي اي حد بيخضع لتحليل المخدرات هتطلع النتيجه بتاعته ايجابيه هتبقى مشكله. مش عايزه اقول بقى انها ممكن تبقى مصيبه، ممكن تخسر شغلك بسببها، وكمان ساعتها هتبقى فضيحه ليك ولاسرتك وللي حواليك. محدش بقى هيصدق ان انت عشان بتاخد دواء كحه. عشان كده لازم ناخد بالنا كويس جدا ان احنا ممنوع تماما ان احنا ناخد اي ادويه مننا كده لنفسنا نروح للصيدلي او اي حد يجيبها لنا. لازم الادويه تكون تحت اشراف طبي، وكمان تكون مكتوب في الروشته بتاعتك انت مريض بايه وعلشان كده انت بتاخد الدواء ده، وتحديدا ادويه الكحه.
لو عجبكم المحتوى اللي حضراتكم شفتوه في الفيديو ده، يا ريت تحاولوا تساعدونا ان احنا نقدر نوصل بيه لاكبر قدر ممكن من الاشخاص اللي محتاجين التوعيه بتاعتنا. يا ريت تعملوا شير للفيديوز بتاعتنا من خلال كل الديجيتال بلاتفورمز بتاعتكم على السوشيال ميديا، فيسبوك، تويتر، انستجرام، يوتيوب، وكمان على الواتساب، علشان نقدر نوصل بيه لاكبر قدر ممكن من الاشخاص اللي اكيد التوعيه بتاعتنا هتفرق جدا معاهم في حياتهم. ونتمنى ان تكون كل المعلومات اللي بنقدمها لحضراتكم من خلال هيومانيستا تي في بتفيدكم، ونتمنى كمان ان انتم تفضلوا في تواصل مستمر معانا، تدخلوا على يوتيوب تعملوا سيرش هيومانيستا تي في، ولما تلاقونا تعملوا لايك للفيديوز، وكمان تعملوا اشتراك او سبسكرايب للقناه، وتفعلوا الجرس علشان يجيلكم كل يوم كل النوتيفيكيشنز والاشعارات بكل جديد بنقدمه لحضراتكم، علشان دايما تفضلوا في تواصل مستمر معانا. اهلا بيكم دايما في هيومانيستا تي في.